Who is Ar-Rahman? Who is Al-Mannan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Who is Ar-Rahman? Who is Al-Mannan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.